عبد الملك الحوثي يوجه دعوة أخيرة لحزب الإصلاح لينجو من الهلاك. تفاصيل عاجلة. للمزيد من الأخبار لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة. قناة نبأ الإخبارية، أخبار اليمن لحظة بلحظة. وجه القيادي في أنصار الله دعوة هامة لحزب الإصلاح إذا ما أراد العودة للحراك السياسي البناء والعمل ضمن منظومة الدولة اليمنية كحزب فاعل إيجابي في العمل السياسي. وأكد عضو وفد صنعاء المفاوض عبد الملك العجري أن حزب الإصلاح يتحرك وفق مخطط يحيكه له التحالف يتضمن إنهاء أي دور له في اليمن. وقال العجري في تغريدة له على تويتر: والله لو يعلم الإصلاح ما نعلمه عن حقيقة النوايا التي يبيتها له حلفائه لكان جنح للسلم منذ البداية ولا أدرك أننا أقرب إليه منهم. وحذر العجري شباب حزب الإصلاح من تحولهم لحطب يحترق في معارك كهول الحزب مسلوبي الإرادة والوعي الذين يراهنون على السعودية، داعيا إياهم إلى تجنب الموت المجاني في مذابح الآخرين وعدم الانصياع لتلك القيادات إذا ما أرادوا النجاة. وقال العجري في ذات التغريدة: لكن قيادات من الكهول مسلوبي الوعي والإرادة ترى أن بقاء الحزب رهن برخصة لن تحصل من الرياض. شباب الإصلاح بحاجة لقيادة تجنبهم الموت المجاني في مذابح الآخرين.